بسم الله الرحمن الرحيم. أدليت بصوتي وأديت واجب المواطنة والمشاركة والالتزام بقرارات الحركة. إدلاء الصوت هو أمل ومسؤولية وإيجابية في التعاطي مع أمور بلدنا، والعراق يستحق منا الكثير، وهذه إحدى الوسائل التي نقوم بها بالتغيير من خلال القضايا المتعلقة بحقوقنا الدستورية. ومن هذه الحقوق أن تكون لنا مشاركة في مستقبل العراق، وهي أمل ومسؤولية في الحقيقة على كل منا لكي نساهم في مستقبل هذا البلد. وصوتنا هو سهم في جنب أولئك الذين يريدون تهميشنا أو إقصاءنا أو تغليب الفساد على هذا البلد المعطاء، ونحن نقوم بمسؤوليتنا في ذلك. فأدعو كل إخواني وأخواتي في الحركة ومؤيديها إلى الإسراع بإدلاء صوتهم في هذه الانتخابات ليفوز مرشح الحركة بإذن الله في هذه الانتخابات. وشكرا. السلام عليكم.